الو، النتيجة طلعت يا إيه؟ انت بتقول ايه؟ ابوك عيان؟ ابويا ايه يخرب بيتك، ده انت شايل مادتين. طب الف سلام عليها، الف سلام عليها. هبقى اجي لك اعدي عليك النهارده. في ايه يا اب؟ كنت بتكلم مين؟ إيه مفيش يا بابا، ده واحد صاحبي بس، بابا تعبان كده فكان بيقول لي بس. طب وهي النتيجه بتاعتك بقى مش ناويه تظهر؟ لسه يا بابا، لسه احنا قاعدين مستنيينها سوا اهو. لسه يا بابا ماشي، اما نشوف. ادينا مستنيين اهو، اما نشوف هيبقى اخرتها ايه. رايح فين؟